مثل ما تلاحظون اخوان، العالم مذبوره بعد ما مطرت الدنيا، والسوق المكسيكي كله يتعزل، والركض صار بفلس، وكلها هنا تجمعت، كلها تتعبي بالسيارات مالتها. والله فد موقف يفلش من الضحك. بقى العالم هناك يركضون ركض. ذولاك للبسطية، ذولاك خطية، ذولا مرتاحين، ذولا ما عندهم شيء. هذا خطية راحت غراضه كلهن راحت. زاخ هاي بكل عطلة تصير عندهم هيك مطر. خرب حظكم يا الامريكان.